اليوم قررت أعيش اللحظة وأعمل ميك اب وأنا مرتاحة. ابني كان نايم وأنا قاعدة مثل الملكة، ما في مقاطعات، ما في ماما، ما في ننا. ننا يعني إنه بده ياكل أو ياكل شي بسكوتي. بس أنا والميك اب كان كله رواق وكل شي تمام. بصراحة حسيت حالي مو أم، حسيت حالي بنت عز مدللة. خلصت الميك اب وقلت لحالي اوكي الوضع لهلأ مثالي، خليني اكمل واعمل شعراتي كيرلي. وبلشت خصلي من شعري رش مي، لانه بدون المي الكيرلز ما حيزبطوا. صرت احط كريم والفهم بالمشط، يعني كل هاد وانا عندي امل اني اطلع بنتيجة الكيرلز تبع الاعلانات. وانا عم عيش الدور دقت لي رفيقتي قالت لي انا نازلة على السوق تنزلي؟ قلت لا اوكي. وهون بلشت السباق مع الوقت، قمت حضرت البانكيك بسرعة لاني رح اخدهم معي، وكل شي كان تحت السيطرة لحد ما ابني قرر يصحى فجأة باللحظة الحاسمة. اوكي ابني ولا يهمك. كملت تحضير البانكيك ورجعت بعدها نشفت شعراتي بالسشوار، حطيت لهم زيت وشوية عطر وهوب صرت جاهزة. انطلقنا انا وابني من البيت، بس قلنا قبل ما نكمل مشوارنا نفرجيكم هيك شوي الاوتفيت، شو رأيكم فيه؟ المهم الجو كان حلو، شمس ودفى، بس أنا لبست جاكيت بيخنق، قلت احتياط لأنه بتعرفوا الجو عنا بيقلب بلحظة يعني. وصلنا والتقيت برفيقتي وبنتها وقعدنا نطعمي ولادنا بشي مكان. وهون ابني صار يطلع ببنته بطريقة غريبة، يا إما حب من أول نظرة يا إما عم يفكر كيف بده يلطشها كيف عوايده. بعدها رفيقتي طلعت هالكتاب اللي جبته جديد وصارت تحذرهم شو موجود بهالصورة. وبعديها طلعنا نتفتل شوي بالمحلات وأنا وابني عم نتصور منتهبل قدام المراي. وبعدين نزلنا على التيام، المكان المفضل لكل بنت وعدو اللدود لكل رجل. فتت اشتري له كباية كرمال أعلمه كيف يشرب منها. وطبعا ما خلصنا هون، خليت ليوشي يمشي بالسوق، ضل ماشي ليحس حاله مشارك بالماراثون. آخر شي تعبنا وقررنا نرجع على البيت. وهيك خلص اليوم.